خير عليكم. بون هاد النهار نبداو باول امتحان، هو كونكور ديال لا ميديسين ديال 2014 2015 ديال فاس. بون نبداو به. الهدف ديالنا هو اننا ماشي غادي نخدموا فقط على انني نشد سؤال وبقى نجاوب لكم عليه، سؤال تاني سؤال ثالث ونسالي الكونكور ونقول لكم شكرا. نو، حنايا اي سؤال لقيناه غنتعلموا منه شي تكنيك، شي حاجه جديده، حيت اصلا نفس لي تكنيك كيبقاو يتعاودوا في شاك كونكور. دونك غنتعلموا لي تكنيك كيفاش نخدموا ان كونكور. بون انا حطيت قدامي هذا نوريه لكم. ها نتوما، هذا فيه جميع لي كونكور ديال لا ميديسين، ديال لانسا لانسان لا تيزا، كلشي غادي نخدموه ان شاء الله. ها هو قدامكم، هذا كله غادي يتخدم. سي بون. دابا غنبداو الخدمه على الكونكور ديالنا. يلا بسم الله. جيسبر تكون كلشي باين ياك. بون عندي هنا قالك السؤال الاول. نمشيو للسؤال الاول. قالك حدد حيز تعريف الداله اف للمتغير الحقيقي اكس المعرف ب. دونك دي دو اف دائما كيتحط في لي كاستيون. بون حنا هنجيو لهنا نعطيو واحد الغابيل، نعطيكم واحد الغابيل غاردي عليكم على الديفلوبمون تاعنا. الله يسلمك. دومين ديفينيسيون. دونك دومين ديفينيسيون نعطيو عليه واحد نبذه صغيره. الا كانت عندك لا فونكسيون اف دو اكس كتساوي ليا راسين دو جي دو اكس، دونك الدومين ديفينيسيون ديالها ياك دو اف هو اش كنقولوا بان اكس appartient à R ياك tel que g de x كبر من او يساوي زيرو. باينه. دونك هادشي اللي كيكون داخل لا غاسين، كيكون خصو يكون كبر من او يساوي. بزاف اللي كيتخلطوا بين اكبر واكبر من او يساوي واكبر، كيتخلطوا بين الالين ولا غاسين. بون في لا غاسين كتكون اكبر من او يساوي الداخله لي ديالها شحال ما كان كيكون اكبر من او يساوي زيرو. داكوغ. نمشيو للداله الثانيه. تبارك الله عليكم راكم كتعرفوا واحد على جي دو اكس. بون في هاد لو كا عندي الكسر، كسر كيعيطوا الكسر. دونك هادشي اللي كيكون عندي هنا خصو يكون كيخالف زيرو. دونك جي دو اكس غتكون كتخالف ليا زيرو quel que soit x appartenant à R tel que ديرولها هكا. سي بون. مثلا الا خديت اف دو اكس هي مثلا شي x plus 5 par exemple على x au carré moins 5x plus 2. دونك خصني سيغمون ناخد هادشي اللي في الكسر وندير بان x au carré moins 5x plus 2 est différent de 0 وتخرج لي داكشي، وهبقى غادي معاه تخرج لي هادشي. تبارك الله عليكم راكم كتعرفوا. ندوزو الى لقيت f de x تيكال 1 sur la racine de g de x. يعني عندي بون هنا نلقى في دو كا. قلتي لنا اختي راه فاش كتكون عندك لا غاسين شنو كنديرو؟ داكشي اللي فوسط لا غاسين كيكون كبر من او يساوي زيرو. وقلتي لنا اوسي حنايا عندنا هنايا الكسر. دونك الا عندي الكسر غادي نقول بان داكشي كيخالف ليا زيرو. ايوا كي غنديرو لها عندي الكسر وعندي لا غاسين سهله. سكيل فو فير هو انني فاش كيكونوا عندي لي دو كونديسيون ديال انه اكبر من او يساوي ويخالف زيرو، دونك سيغمون كندير بانه عندي اكبر قطعا من الزيرو. لا كونديسيون اللي خصها تحقق ليا توجور. دونك غندير جي دو اكس اكبر قطعا من لو زيرو. بانت لكم باينه. دونك فاش يكون عندك الكسر ولا غاسين كندير اكبر قطعا من الزيرو. سي بون. الى جينا في لو كا ديال الالان ديال جي دو اكس، هادشي اللي فوسط الالان خصو يكون اكبر قطعا من الزيرو. سي بون. في الدومين ديفينيسيون ما تخلطوليش، الله يخليكم الله يرضي عليكم، ما تخلطوليش بين لا غاسين والالان. في الالان اللي داخل ديالو كيكون اكبر قطعا. بانت لكم. في لا غاسين كيكون كبر او يساوي. عافاكم عندكم تنساوها. دونك نمشيو لليكزارسيس ديالنا ونخرجوها عادي جدا. بون قالك شنو هي اللي عندي؟ قالك هنا كنتمنى انه يكون باين. سي بون. الان
ديال ليكسبونونسيال. اشوف دابا باين واقيلا. مهم ما عرفتش. يلا نكمل. بانت لكم عندي نجيو نقلو عندي الداله ديالتي اللي هي اف دو اكس. نجيو كتبوها عندي اف دو اكس قال لك هي الالال ديال ليكسبونونسيال بوا اكس بوا زا على اكس بلس ا. دونك هذا قال لك حيز تعرف هو الدوبل ديفينيسيون. يا ربي هاد الصباح قريت الدراري ديفلوبابيليتي باقي لاصق لي في راسي، سمحوا لي. سي بون. دونك شنو عندي هنايا؟ عندي جوج الحالات. شنو هما؟ عندي الكسر. شنو قلنا اخوتي؟ الكسر كنديروا له ديفيرون دو زيرو. عندي الالان. شنو قلنا دابا عاده؟ الالان شنو كنكون في وسط الالان كيكون كبر قطعه من زيرو. اتفقنا على هادي حشومه نعاودوها. دونك هنجي وناخذ لي في وسط الالان وهذا خصو يكون كبر من الزيرو صافي. دونك ماشي شي حاجه اللي هي صعيبه. هنجي عندي دابا وهندير دو اف اكس appartient à r tel que l'exponentielle moins x moins a. شنو قلنا؟ هي في وسط الالان. دونك شنو خص تكون؟ كبر قطعه من الزيرو. كبر قطعه من الزيرو. اي عندي الكسر دونك اكس بلس 1 كي خصو يكون هذا الكسر مقام كسر ولا مقام. المهم نتوما فهموا لو بوت. الله يخليكم ما تبقاوش تعلقوا على هذا. فهموا لو برينسيپ est différent de 0. donc l'exponentielle moins x كبر قطعه من واحد. اي فهمتوا هادي؟ هنايا عندك الموان كتجي لهنا كتولي بالبلس ياكو، وهذه عندك البلس كتجي لهنا كتولي بالموا. دونك x est différent de moins 1. بانت لكم؟ دونك هنا غندخل الالان. ندخل الالان هنا وهنا. سي بون باينه. دونك دخلت الالان. دونك هذا غير برويان. دونك الا دخلت الالان تولي الالان ديال ليكسبونونسيال مو اكس كبر من الالان د واحد. الان د واحد راكم عارفينها تبارك الله هي زيرو. الالان والاكسبو بحال اللي كدير لهم فيو بحال اللي كيمشي هذا الشيء كتولي لي مو اكس كبر من الزيرو. وهنا عندك اي اكس اي ديفيرون دو موان 1. دونك الا ضربت الموا هنا اكس و زيرو غتولي صغر ياكو، حيت الموا كيقلب ليا الاشاره ديال هذا. الا كان اكبر كيولي اصغر ولا كان اصغر كيولي اكبر. هادشي راكم كتعرفوه. اي اكس اي ديفيرون دو موان 1. دونك اكس صغر من الزيرو. ها الزيرو بون هاد بلس لانفيني. هادشي انا كنديرو غير عندك وهادشي ما صحيحش. ها مو لانفيني غير كنمثلو هكا. بون لي بروف كيديروا له هكا. اكس صغر من اكس صغر من الزيرو. دونك ها الزيرو اكس راه صغر من الزيرو في هاد الجهه. بان لكم؟ اكس اي ديفيرون دو موان 1. فين هي الموان 1؟ الموان 1 تكون هنا. ها الزيرو ها الموان 1. دونك اي ديفيرون ما يدخلش فيها الموان 1. دونك شنو هيكون عندي؟ من موان لانفيني لموان 1 ومن موان 1 للزيرو ا كونديسيون كو الموان 1 ما داخلاش. هاي ديفيرون. دونك هنجي هندير لها دي دو اف هي موان لانفيني موان 1 اونيون موان 1 زيرو. ها نتوما الموان 1 ما داخلاش والموان لانفيني توجور الموان لانفيني بلس لانفيني كيكونوا اوفير و زيرو خاصو ما يدخلش. علاش؟ حيت عندي اصغر قطعا. ها هي شفتوها؟ اصغر قطعا ماشي اصغر او يساوي زيرو. فهمتوا؟ قطعا. دونك حتى لو زيرو ما داخلش. نجيو نقلبوا عليها عندي في الحلول ديالي. ها نتوما عندي ا هي موان لانفيني موان 1 اونيون موان 1 زيرو، وعندك موان لانفيني زيرو، وعندك زيرو بلس انفيني، وعندك ار حيد منه موان 1، وعندك موان لانفيني موان 1. دونك حنا شنو لقينا؟ هي موان لانفيني موان 1 اونيون موان 1 زيرو. دونك هذا هو الحل. ندوزو لليكزو الثاني. بون هنايا عندنا قالك حدد قيمة التكامل. نقل عندي التكامل اي لانتيغرال اكسبونونسيال اكسبو. واش باين لكم هادشي؟ اكس ln دو اكس دي دو اكس. قيمة التكامل هي وعطيناك بزاف الاختيارات
الاي كتساوي ليا ليكسبونونسيال او كاري موان ليكسبو، اي كتساوي ال ان دو 2، الاي كتساوي ليكسبو، الاي كتساوي ال ان دو 2 موان 1، والاي كتساوي ليا جوج. بون الله يرضي عليكم، وقفوا لا فيديو وحاولوا تخرجوا. هذا انتغرال سهل، عاطين انتغرال اللي هو بسيط. دونك حاولوا انكم توقفوا لا فيديو 2 مينوت 3 مينوت، هذا راه ما ياخذش منكم 1 مينوت والله العظيم. راه 2 مينوت راه بزاف عليه. دونك في ان كونكور بحال هكا راه ما خصوش يفوتك دقيقه 3 ثواني. هذا راه دغيا هذا راه من العين كيبان، غيبقى في داك التعوض وصافي. بون حاولوا. مهم نبداو نخرجوا فيه. نتوما تبارك الله عليكم، الا احتاجيتوا ندير لكم الغابيل على لي زانتيغرال قولوها لي في لي كومونتير، انا ندير لكم الغابيل، ما عنديش حتى شي مشكل. بون نبداو الخدمه. هذا انتغرال عادي. دونك انا اش كيبان لي هنا، كنشد هادي سيروا البروي ونشدو هادي بوحدها، ما تبقاوش تحمقوا دماغكم في وسط الانتغرال. كنلقى الروينه فاش كنجي ندير التصحيح. خرجوا. ها هو عندي واحد على اكس الين دو اكس. نتوما اصلا في كونكور ديروا ما بغيتو، حيت اصلا ما كاين حتى شي واحد ما يعاقبك على الطريقه. هاد واحد على اكس طلعها الفوق الين دو دو. كاين بزاف كيقول لي اويلي كيفاش ندير لهادي. شوفوا هادي سهله، كيكون عندك مثلا واحد على 3 الين 5، واحد على 3 اكس، واحد على 9، واحد على مليار، شحال ما بغا. واحد على اكس نطلع هاد الواحد على اكس الفوق، ديروا سكو فو فولي. فهمتوا؟ دونك هادي كتهبط. مثلا انا عندي واحد على 5 وانا عندي اكس، دونك سيغمون غادي تولي لي واحد على 5 اكس، كتهبط هادي لتحت ياكو. دونك حاجه عادي انا اللي نطلعها. هانتوما عادي جدا. هنايا الالين دو هادي الين دو اكس باردون ياكو. دونك هنا هذا واحد على اكس وهذا الين دو اكس. هذا مش الالين دو اكس بريم ديالو شنو هو واحد على اكس. دونك هذا الين بريم. حنا كنعرفوا واحد القاعده في الانتغرال ديال او بريم على او هي الالين ديال او. كتعرفوا هادي كلكم. دونك هي هاديك. دونك هنا هي الالين دو او، هي الالين دو كوا الالين دو او. هاد او هو اللي كان عندي هنا.